خد عندك دي ونسمع كده ونركز مع بعض عشان الموضوع وصل للعظم، وصل للحلقوم. أنا أدعو كمان مؤيدين السيسي إن هم يسمعوا الفيديو ده بالراحة وبهدوء ويفكروا معانا. سيبك من العداوة اللي بينا، سيبك من إذا كنت أنا إخوان ولا مش إخوان، أنت بلحاوي ولا مش بلحاوي. خلينا نفكر ونسمع الكلام اللي هنسمعه دلوقتي ده ونحس بمدى خطورة وكارثة الموقف اللي احنا فيه. نسمع مع بعض. دين قدره 6 تريليون دين داخلي و165 مليار دولار دين خارجي. انا في الحقيقه بس اللي شايفه ان هي خدمه الدين هي اللي فيها خطوره بالنسبه لنا. احنا ما استخدمناش الدين بوضوح لان عندنا قاعده في التمويل والاستثمار ان اي دين ما فيش فيه خطوره طالما ان هو بيحقق عائد اعلى من معدل الفايده المدفوع عليه، فكنا ما استخدمناش. هو ده اللي عامل لنا مشكله. الخلل الثاني في الحقيقه ان جزء كبير من هذه الايرادات اللي هو 1.5 تريليون جايه من الضرائب، وده قلقني جدا في الحقيقه كمواطن، لان انا خايف على الشركات اللي هي بتدفع الضرائب انها فيما بعد ما تبقاش قادره تدفع ضرائب، فده هيبقى مشكله كبيره وهيزود العجز. يعني خدمه الدين اكتر من كل ديون الدوله دي كلها في الحقيقه عامله لنا مشكله. المشكله الاكبر في الحقيقه ان عشان نغطي هذا العجز البنك المركزي بيطبع او بيبيع اذون خزانه بمبلغ كبير جدا. 40% من اصول البنوك محطوطه في اذون خزانه. ده كارثه، لان ده معناه في الحال المدخرات بتاعتنا بتسدد ديون الدوله، فدين بيسدد فلوس بتسدد ديون، في ديون اخرى بتظهر. ده هيعمل مشكله كبيره لان احنا ما بقناش عندنا فلوس نحطها في اي استثمار. المشكله الثانيه في الحال اللي احنا لازم ناخد بالنا منها ان البنوك دي لو وقعت هتبقى مشكله كبيره. انا اسف يا رب ده ما يحصلش، بس ما ينفعش يبقى في تركز حوالي 700 مليار تسهيلات محطوطه في ايد 100 مستثمر، وده بيمثل 17% من التسهيلات. ده خطر جدا في الحقيقه. 5 بنوك بس هم اللي كبار عندنا، وبرضه دول في الحقيقه بالنسبه لي كانت تعد مشكله، لان احنا ما بقاش عندنا بنك دوله قادر ان هو يعمل عمليه الاستثمار. في الحقيقه كمان الملاءه بتاعت الملوك بتنزل، ودي فيها خطوره شديده جدا. يعني ما عندناش حتى ان احنا نقدر نسند على بنك هو اللي يحل محل الدوله. المشكله برضه في الحقيقه ان احنا عاوزين نقول اذا ما كانتش الدوله هتقدر تقترض، وهذا متعمد. الدوله انا مش بتاع نظريه مؤامره، بس احنا في البنود بتاعه الايرادات الخمسه معلش في بند احنا بيزقونا على البند الرابع اللي هو بيع الاصول، وبيع الاصول بيتم بدون قيمته العادله، بيتم بدون بسعر بخس جدا. وقفلوا علينا الباب الخامس اللي هو الاقتراض، اللي هو كان ممكن اللي حضرتك طلبته ان احنا نعمل اقتراض جديد بفتره زمنيه طويله نسدد بقى الاقتراض القصير. هذا الباب اغلق علينا من خلال تخفيض الريت بتاع مصر، فبالتالي ما قدرناش ان احنا نستخدم كذا. وانا اسف كمان ان حتى بيتم الضغط علينا بان السندات بتاعتنا اللي احنا اصدرناها بيتم بيعها بتخفيض قدر 20%. الأرقام اللي سمعناها دي مرعبة، وطريقة التعامل مع الديون وفوائد الديون كارثية. انت بتبيع في لحمك الحي، وياريتك حتى بتبيع في لحمك الحي بالسعر المنطقي والمعقول، لا ده انت بتبيع في لحمك الحي بسعر بخس. يعني خزون او اذون الخزانة المصرية 40% منها متباع وبأسعار بخسة. فين حسين فهمي علشان يطلع يقول لنا رأيه في وضع الاقتصاد المصري اللي كان بيقول لك في 2013 عمر مصر ما كانت كده، وأول مرة في حياتنا نبقى تريبل سي. دلوقتي انت الريت بتاعك يا جاهل بقى وصلت لدرجة ان انت ما حدش يديك قروض، خلاص قفلت، انت بقيت من الشحاتين غير قادر على الحصول على قرض. ايه رأي بقى البلحوية في اللي بيحصل ده؟ الفيديو ده على فكرة مش جديد، ده بقاله اكتر من سنة، وانا عملت برضو عليه حلقة زي كده من زمان ووقع في ايدي دلوقتي. وتخيل بقى هو بيقول لك الديون الخارجية 163 مليار. من سنة الديون زادت جدا، يعني على الاقل علينا 183 190 مليار على الاقل ديون خارجية. هنتعامل ازاي مع المشكلة دي يا شعب مصر، سواء كنت مؤيد او معارض؟ يا عم سيبك مني بقى، فكك مني، قول اخوان، قول الماني، قول مش مصري، اللي انت عايزه، بس اسأل نفسك انت هتعيش ازاي حتى لو كنت مؤيد لهذا الانقلابي اللي دمر البلاد والعباد.
وربنا يستر.